السلام عليكم القرية الكريمة يحترموا غراكسا احترم غراكسا ده امير بجيرة سايشوا عيد منذ تروني جماعة تعرفوا جماعة تروني آي مانا ده سر خطو شيبا والسا عيد منذ سر مبارك رشا مركز آله وأصحابه الذين قاموا بإقامة الأحكام وبذلوا أنفسهم وأموالهم في سبيل الله إلا الله والله أكبر. ولا وانا يخلوني رقصون